واش انت فينا؟ يرحم باباك واش راك دير؟ curieux انت ça veut dire دوك الشيء اللي نديرو تجي عند راسي انا. Non. يا عجبت الله العجب، تدخل الخضرة ما تخزرهاش فيا وتجي تلعب مع الحيوط. نلعب مع الحيوط؟ دوس مع برك. وش بيك يا راجل؟ وعلاش ما تعطيني حتى قيمة؟ وعلاش؟ هيا امشي روحي الكوزينة على روحك. هيا. يما يما كنت تلعب في الطحطاحة. وين حبيت نلعب؟ نلعب غير قدام الباب. باش تروحي نوريك. يما سكتوا عليا صح. هوا انت راك مخبي عليا حاجة نتايا. اهدر، حبيت نعرف واش كاين في بالك. واش دخلك فيا سيدي؟ واش دخلك؟ عندي الحق كي نسقسي. مشيت تلعبي على روحك. كنت تكير في الحيط. وعلاش كنت تكير في الحيط؟ ديك اش قلت لك؟ اليوم ما نخرجش، نحب نعرف واش كاين، وفهمني وفهم روحك. ربي. نكرهك اخطيني، خرجي عليا. حكا ما تخرجش يا حكا. اخرجي من داري، اخطيني. شوفوني على الوالدين اصلا.